يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون عن الغريبة. اليوم رح نعمل مع بعض أسهل وأطيب وصفة للغريبة، وإن شاء الله اليوم كمان رح نعمل غريبة بحشوة التمر. بتمنى إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نحضر لعجينة الغريبة. بالنسبة للعجينة هون أنا رح أعمل مقدار ونص. رح نحتاج 400 جرام من السمنة، تساوي عندي كوب ونص. الكوب يساوي عندي هون 250 جرام، طبعا الكوب لازم يكون مليان. رح نحتاج كاس ونص من السكر البودرة، طبعا الكاس يساوي عندي 200 جرام من السكر البودرة. شرط أساسي بالوصفة لازم نستخدم سكر بودرة. من المطيبات هون حطيت معلقة صغيرة من الفانيلا. باستخدام المشبك بخفقهم كثير منيح مع بعض، طبعا بخفقهم حتى يصير عندي القوام مثل قوام الكريمة وتفتح معي السمنة. طبعا شرط أساسي عنا هون لازم نستخدم السمنة. رح أورجيكم القوام. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أنزل الطحين. بالنسبة للطحين رح أستخدم هون 4 كاسات وربع من الطحين. طبعا في البداية حطيت 3 كاسات، الكاس وربع حطيتهم شوي شوي. طبعا هون رح أستخدم مضرب التقليب ورح أقلب العجينة تقليب. كمية الطحين اللي رح نحتاجها هون بالوصفة 750 ل 800 جرام من الطحين. طبعا 400 جرام من السمنة بتحتاج 750 ل 800 جرام من الطحين، بيعتمد حسب نوع الطحين عندكم. رح أحط لكم إن شاء الله بصندوق الوصف المكونات، لا مقدار ولا مقدار ونص، وانتوا بتعملوا حسب الكمية اللي انتوا بدكم إياها. طبعا هون عنا لازم نقلب العجينة تقليب، ما تعجنوها في إيدكم حتى تضلها معنا العجينة هشة. رح أورجيكم في الأخير كيف لازم يكون عنا القوام، ما تشدوا العجينة كثير في الطحين وما تتركوها كمان تكون شوي رخوة معكم. لازم لما تعجنوها في إيدكم إنها تكون عجينة متماسكة، ولو تركت أثر بسيط لما نيجي ندخلها الثلاجة على طول بتمسك معنا. طبعا عندي هيك القوام ممتاز. رح هون أنزل العجينة وأحطها بصحن ورح أدخلها الثلاجة تقريبا مدة ساعة. ممكن تتركوها من ساعة لساعة ونص، بس لازم تدخلوها الثلاجة حتى يجمد القوام معكم أكثر. هون غطيتها حتى ما ينشف معي الوجه. هيك عندي العجينة بعد ما تركتها بالثلاجة تقريبا مدة ساعة. أقل شي لازم تتركوها ساعة، وأكثر شي ممكن تتركوها حد ساعتين. شوفوا ما شاء الله العجينة رائعة. طبعا هون رح أخذ قسم من العجين. العجينة رح يضل معي، رح أرجعه على الثلاجة. شرط أساسي عندي لعجينة الغريبة لازم تكون باردة لما تيجوا تشتغلوا فيها. هلا هون طبعا رح أبلش بطريقة التشكيل. في أكثر من طريقة. رح نعمل هون على شكل دوائر صغيرة. طبعا رح أقسمها بالسكين حتى أحاول إنه تكون معي الدوائر قريبة من نفس الحجم. بعجنها شوي في إيدي، بعملها على شكل دائرة، ولما أجي أمدها ما بكبسها لتحت، بتكون إيدي خفيفة عليها. بنجمع الأطراف بهاي الطريقة وبحطها على طول بالصينية. بالنسبة للصينية هون أنا دهنتها بكمية بسيطة من السمنة ورتبت القطع عليها. لما تيجوا ترتبوا القطع حاولوا تعملوا فراغ بسيط بين كل حبة والثانية. طبعا هون بالوصفة استخدمت العجينة العجانة، مش متوفرة عندكم ممكن تستخدموا المشبك العادي، ولما تيجوا تقلبوها بالطحين بتقلبوها في إيدكم. هيك عندي طبعا الصينية جاهزة. بالنسبة للتزيين هون رح أستخدم شرائح الفستق الحلبي. حبة الفستق الحلبي قسمتها في النص وحطيتها على الطرف بهاي الطريقة. طبعا هون رح أدخلها الثلاجة تقريبا مدة 10 دقائق وبعديها بحطها بالفرن. شرط أساسي كمان بالنسبة لعجينة الغريبة لازم تحطوها بعد التشكيل بالثلاجة وبتدخلوها الفرن. بالنسبة هون لطريقة التشكيل الثانية، طبعا هاي أسهل طريقة للي ما بيعرف شكل الغريبة. نفس الشي هون أخذت قطعة من العجين، عجنتها شوي في إيدي، على طول هي بتذوب معكم السمنة. بناخد قطعة صغيرة، بعملها على شكل دائرة وبكبسها شوي وبرتبها بالصينية. طبعا هاي أسهل طريقة. حاولوا إنها تكون معكم القطع صغيرة يعني ما تكبروها. بالنسبة هون للفستق الحلبي حطيت حبة كاملة، ونفس الشي هون رح أدخل الصينية الثلاجة تقريبا مدة 10 دقائق وبعديها بدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 170 الرف الوسط. طبعا الشوي كلياته رح يكون عندي من تحت. النوع الثالث بالنسبة للغريبة هون رح نعملها بحشوة التمر. التمر اللي استخدمته هون هو التمر الخاص للكعك، عليه نفس حواجة الكعك، عليه الهيل المطحون، القرفة، اليانسون، الشومر، بالإضافة للسمنة. طبعا مطيبات جدا شهية مع التمر.
رح أشكل هون على شكل دوائر. طبعا جهزت مجموعة من التمر. وبالنسبة للعجينة هون نفس الشي، طلعت قطعة عجنتها شوي في إيدي، وبعديها باخد قطعة صغيرة بفردها وبحط التمر وبحاول أغلفها كثير منيح حتى إنه التمر ما يبين فيها. طبعا هون أنا شكلت مجموعة حتى يكون علي هيك سهل الشغل. رح أحكي بالنسبة للغريبة المحشية بالتمر، بحكولها تمارة. طبعا هاي الوصفة من الحلويات السورية، طعمها جدا شهي، جربوها ورح تحبوها. هلا هون رح نحتاج كمية من الفستق الحلبي. طبعا الفستق الحلبي عندي هون مطحون طحنة خشنة. بناخذ الكرة بمركها على الفستق بهاي الطريقة، برجع بلفها في ايدي حتى يمسك الفستق الحلبي على عجينة الغريبة. هلا هون طبعا بالنسبة للخطوة الأخيرة، بناخذ الكرة بلفها شوي في ايدي، بعديها بلفها على شكل اسطوانة. هون ما تشدوا عليها كثير حتى انها ما تصير تفت معكم الغريبة. بتحاولوا تزبطوا الأطراف وبعديها بترتبوها على الصينية. الصينية هون كمان دهنتها بكمية بسيطة من السمنة، ورتبت القطع عليها، دخلتها الثلاجة تقريبا مدة 10 دقائق، بعديها دخلتها الفرن على درجة حرارة 180. الغريبة اللي مش محشية بالتمر بتحطوها على درجة حرارة 170، المحشية بتحطوها على درجة حرارة 180. طبعا الخبز عندي كلياته من تحت، أول ما تبلش تاخد معي لون ذهبي على طول بطلعها من الفرن. إذا حبيتوا تحمروا الوجه برجع لكم، بس طيابة الغريبة إنه يكون لونها على بياض. طبعا بتركهم يبردوا بنفس الصينية تقريبا مدة ربع ساعة، وبعديها بقدمهم. ما شاء الله ريحة وطعم الغريبة. طبعا طعم الغريبة بيعتمد كثير على نوع السمنة اللي انتم عم تستخدموها. استخدموا نوع سمنة يكون الكواليتي تبعتها عالية حتى يطلع طعم الغريبة معكم طيب. طبعا أفضل نوع سمنة إنكم تستخدموها هو السمن الحيواني، ما تستخدموا الزبدة. لنجاح الغريبة معكم لازم تستخدموا السمنة. طريقة الاحتفاظ فيها، بتعبوها في علبة، بتسكروها كثير منيح، بتدخلوها الثلاجة وبتقعد عندكم فترة كثير منيحة. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى انها عجبتكم، بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم الف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.